وياي واعرف انه اني قاطعه. على فكرة شوفوا اليوم اكو بث يجنن على التيك توك الساعة تقريبا ب11. اريد اجرب ابث بوقت البثوث، والله شوف شنو الوضع. اليوم اكو بث على التيك توك الساعة ب11. البث حلو، تعرفون شنو البث؟ هي بصراحة مو أنا ما دارد أبث على مود البث، أنا دارد أبث على مود أحل معضلة كلش كبيرة بالنسبة لي، ألا وهي إنه أني غرفة مال ملابسي مقلوبة فوق. ايش تبو؟ المهم انه اني عندي غرفة الملابس مقلوبة قلب، هيجي صايرة مفجورة بيها عبوة. ليش؟ لانه طلعت الملابس الصيفية اريد اغسلهم واضمهم بالجنط، وطلعت الملابس الشتوية اريد اغسلهم واضمهم اعلقهم. ف okay غسلت الملابس الشتوية بس مو كلهم، يعني 30% منهم، وحاطتهم بغرفة الملابس. وصايرة غرفة الملابس هيجي. فاليوم راح افتح بث ارتب قد وياكم غرفة الملابس. okay؟ okay؟ الله يشتك ما؟ تمام ما؟ تمام. اجي اعزلها وياك والله اذا انت بتركيا تسوي الفضل تعالي وياي. مش هجري تاني وراه علشان غلبت. منين انت فاتحة بث؟ ما صار لي 10 دقائق. ماكله باكي؟ ليش ياكل باكي؟ اخ يحكي هواي. لكم باردة باردة حموت، باعوا الجو عندنا. شوفوا هاي من قلب الحدث. يما حيوقع تليفوني عزه. يما تخيلوا توقع. والله راد يوقع، فلت الكفر مني ابني. ما عندي تيك توك، نزلي تيك توك. والله حيوقع الموبايل. هاي مو قمصلة منصور، مش قمصلتي، هاي رجالية نسائية. هاي انتي يمي ساكنة، وين انتي؟ اذواق. انت وين؟ انا باغجلر. هاي حالي حلوة. شوف شوف هذاك وينه؟ لا شوف هذاك باتا شهير مدد، هذاك كده تشوفه باتا شهير. Mall of اسطنبول وينه؟ هذاك مول، ذاك ده تشوفه Mall of اسطنبول، منا من البلكونه مالتنا ينشاف، واحنا هنا قاعدين. مشارة نفسي. طب جوا بردت حمود حمود، ثلجت باع ايدي صارت حمر. ليش قاطعين باليوتيوب؟ باع لي جوك واحد دي يأشر. ما ضحك. حلوة باغجلار بس ما بيها محلات هدوء. باغجلار ما بيها محلات.